عليكم شيخ ايكونوميست، مرحبا بكم في هذا فيديو جديد. معكم نادر بروفيكو سوتيان. كيف ما وعدتكم اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا ان اكزامان ديال لا كونتابيلتي جينيرال اللي هو اكزامان فينال. هو هذا كونترول فينال كونتابيلتي جينيرال سيسيون جانفي 2017. داكوغ، يعني باقي جديد، ولكن لا شوز اللي هي اهم من انه باقي جديد او لا قديم، هذه ماشي كريتير، لان هاد الاكزامان هذا كومبلي، وكومبلي فيه واحد لابارتي اللي بغيتوها وكيطلبوها مني الطلبه ديال المحمديه وكذا، وكتهم حتى الطلبه الاخرين ديال لي زوطخ فاكولتي ديال المغرب. دونك لا بارتي اللي طلبوا مني هي لي فاكتور، le calcul ديال لي فاكتور، زعما l'établissement ديال لي فاكتور، la réalisation ديالهم، و l'écriture dans le journal ديال هاد لي فاكتور. داكوغ، هنا في هاد l'examen كاينين 3 فاكتور وفيهم لي دو كا، فاكتور avoir ou bien vente، يعني لا ريسبسيون ديال لارجون، يعني غادي نبيع، يعني غادي نعطي الفاكتور للكليون ديالي وغنعطي فلوس، و فاكتور دو فوا اللي هي ابيي، يعني خصني نأدي هذاك الفلوس اللي كاينين في هذوك الفاكتور، غادي نستقبل الفاكتور، غتجيني فاكتور وغنأدي الفلوس، وهذوك الفلوس هما لا فالور اللي كاينه في الفاكتور. داكوغ، باش ميبقاش عندكم الخلط بين هاد لي دو تيب ديال لا فاكتور. داكوغ، الوغ غادي نطرقوا لو كالكول ديال لي فاكتور و ليكريتور ديالهم كلها، ياك، باش ميبقاش عندكم اشكال فيها، وحيت عليها بزاف ديال النقاط في الاكزامان، انا عارف هادشي. وملي نساليو لي فاكتور و ليكريتور دون الجورنال ديالهم، الا بغيتو لا كوريكسيون ديال هاد الاكزامان كامل خليوه ليا في لي كومونتير، وانا نهار الحد ان شاء الله غندير لا كوريكسيون ديالو كامله. صافي، دونك دابا على بركه الله نبداو الكوريكسيون ديال لي فاكتور. داكوغ، هاد لي زوبيراسيون ها هما لي زوبيراسيون effectuées entre le 2 du mois 1 janvier 2016 et 31 janvier aussi 2016. D'accord, يعني donc entre هذاك le même mois. D'accord, entre هاد les opérations كاينين le mois 1، يعني من البداية ديالو حتى le dernier ديالو. D'accord, حتى la fin ديالو sont décrits ci-après. Donc les opérations اللي فيهم les factures ها هما دايرهم لكم بالفلوريسون en vert هما هادو. facture numéro 30 43 pardon, facture numéro 415. D'accord, الفاكتور الاولى كانت في هاد لا دات هادي، وفيت اتونسيون من لي دات، من لي دات ديال في لا كونتابيليتي جينيرال ou bien في لا كونتابيليتي اون جينيرال. دونك لا دات هي le 8 du mois 1 ou bien le 8 janvier. D'accord. Réception d'une facture. D'accord. Réception d'une facture يعني شنو؟ يعني استقبلت واحد لا فاكتور، يعني خصني نخلص هذاك الشيء اللي شريت. داكوغ، خصني نخلص هذيك لا فاكتور، خصني نخلص هذيك لا فالور اللي في هذيك لا فاكتور، يعني فاكتور دروا. داكوغ، يعني جاتني فاكتور، يعني راه درت واحد لاشا، يعني فاكتور داشا خصني نخلص. داكوغ، نتمنى تكونوا فهمتوا. réception d'une facture relative à l'achat de 200 mètres de tissu، يعني هاد الفاكتور هادي عندها علاقة مع واحد لاشا درتها ديال 200 متر ديال الثوب، ياك، حيت هاد لونتربريز كتصاوب لي كارطون مودرن تراديسيونيل. داكوغ، هذا هو البرودكسيون ديالها. شرات كوم ماتيير بروميير 200 متر دو تيسي ديال الثوب d'un prix unitaire de 500 dirhams hors taxe. D'accord, نقولوا على هاد hors taxe. prix unitaire كنقصد بها زعما الثمن المتر كاري ديال الثوب المترو. داكوغ، شريت 200 متر ديال الثوب ب 500 درهم hors taxe للمترو، وجاتني لا فاكتور
بهاد على قبل هاد لوبيراسيون ديال لاشا اللي درت. داكوغ خصني نخلصهم، شريتهم وعطاني الفورنيسور لاشا الفاكتور فيها هادشي. داكوغ اوبخي انا نكمل اوبخي يعني عند فورنيسور تكست ماروك. داكوغ هذا هو الفورنيسور ديالو سميتو تكست ماروك. remise 10%. Ah, on m'a parti. Remise 10%. L'escompte de 2%. TVA 20%. Le règlement a été effectué comme suit. Le règlement, le خلاص ديالي اللي درت انا حيت هذه فاكتور داشا. الخلاص اللي درت بحال هكذا 50% 50% باغ شيك بونكير. يعني عطيت شيك بونكير 50% من هاد لاصوم جينيرال اللي غنحسبو من بعد، 50% منها غادي نخلصها بالشيك بونكير. يعني عطيتو شيك بونكير، يعني الفورنيسور غادي يمشي لابونك وغيدفع الشيك وغادي يعطيوه الفلوس من الكونت ديالي، يعني غنخلص باغ بونك. داكوغ النيميرو ديال الشيك سي 01 23 69. Et le reste, il y a 50%, le reste, 100% moins 50% est égal à 50%. Donc, et le reste, entre parenthèses, 50% à crédit. يعني يصبر عليا واحد شوية الكريدي اوتوماتيكمون في الجورنال هو الفورنيسور. داكوغ لان شكون اللي دار ليا الكريدي وصبر عليا شوية ما زيرنيش بالفلوس ديك الساعة، يعني بحال دار ليا ان كريدي الفورنيسور. داكوغ الفاكتور نيميرو 43 هذه هي الفاكتور الاولى اللي هي فاكتور دغوا او بيان فاكتور داشا اللي غندير فيها بايمون. داكوغ سي بون. الوغ كانت في 8 في شهر واحد، 10 في شهر واحد دازت لي جوغ. فوالا فونت او كليون اوتوماتيكمون غتكون هاد لا فاكتور ديال الفونت او بيان افوار. فونت او كليون هشام دو كارطون بور ان بري جلوبال واحد القفطان حسبنا عليه قفاطن هما. داكوغ ماشي قفطان واحد، قفاطن. ما عطاوناش البري يونيتير والكونتيتي ديال القفاطن ديراكتومون، عطاونا المونطون ديراكت محسوب pour un prix global إجمالي شامل de 200 000 dirhams hors taxe. D'accord, hors taxe. يعني مازال غنحسبو التي. Alors, la remise 5%, l'escompte de règlement 2%, port facturé, port la comptabilité هي transport. عقلو port اختصار ou bien abréviation ديال transport في la comptabilité متعارف عليها ما بين les comptables. Pour facturer forfaitement 1000 dirhams. D'accord. هذا هو المونطون ديال البور اللي خاص الكليون يخلص. داكوغ هذه فاكتور ديال الفونت ديال لافوار ديال الفونت بعت ياك، انا كشركه بعت ياك، وبيان انت كشركه بعتي، يعني غادي تخلص غادي تخلص غيعطيك الكليون 200 000 dirhams hors taxe زائد هاد 1000 ديال الترونسبور اللي غتحسبها عليه في لا فاكتور. داكوغ حيت انت غادي تعطيه لي كارطون وغتصيفطهم ليه في الترونسبور ديالك. داكوغ انت الشركه كدير الترونسبور، دونك غيخلصك غتخلص 200 000 dirhams hors taxe ديال لي كارطون بلس 1000 dirhams ديال الترونسبور. داكوغ TVA 20%. داروا لا مونسيون ديالها. لو ريغلومون سيفيكتوي كوم سويت، يعني لو ريغلومون يعني الكليون غادي يخلص على هذا الشكل هذا 25% 25% ا كريدي ياك، غادي نصبر عليه فيها انا ا كريدي، يعني هو غادي يخلصني ولكن غادي يخلصني 25% ا كريدي. شكون اللي غادي ياخذ الفلوس؟ انا، يعني الكريدي انا اللي غنديرو، انا اللي غنصبر عليه. تما تكونوا فهمتوا هاد ليطا. اي لو ريست يعني شحال لو ريست 100% موان 25% هي 75%، 75%. لو ريست 75% باغ شيك بونكير، يعني غادي يقول لي صبر عليا ب 25%، انت غادي تصبر عليه ب 25%، انت كشركه غتصبر عليه ب 25% و 75% غيعطيها لك شيك بونكير. داكوغ
يعني غادي يخلصك الكونت بونكير ديالو. داكور. ندوزو لا تخوازيام فاكتور. هذه فاكتور نيميرو 415. داكور. كانت في 10 واحد، هاي في 10 واحد. داكور. الوغ تخوازيام فاكتور كانت 25 شهر واحد، باردون، في 30 شهر واحد، 30 شهر واحد. هذه هي تخوازيام فاكتور. داكور. لونتربريز اللي هو انت ديما حط راسك انت هو لونتربريز في لا كونطابيلتي جينيرال باش ما تتلفش. هادي نعطيها لكم كقاعده باش ما تتلفش وبالزربه دوز ليكزامان ديالك وما تضيعش فيه وقت وما تغلطش. انت حط راسك هو لونتربريز وغادي تشوف هادوك لي زوبيراسيون اللي غادي تطراو بالنسبه ليك انت كاونتربريز. الوغ لونتربريز ا روسو اون فاكتور، يعني انت لونتربريز هو انت استقبلتي ا روسو اون فاكتور. استقبلتي فاكتور يعني غادي تخلص، يعني فاكتور ديالاش اشا دوفوار، واجب عليك تخلصها. داكوغ. دغوا واجب عليك تخلصها. داكوغ. استقبلتي فاكتور كاونتربريز يعني خاصك تخلصها، يعني راه اشا درتي واحد لاشا خاصك تخلص. داكوغ. انا شحال من مره عاودتها وانتوما تكونوا فهمتوها. L'entreprise Lewanta a reçu une facture, c'est une facture relative à l'acquisition, d'accord, l'acquisition est l'achat de la machine de couture auprès de la machine de auprès du fournisseur Convex. Celui tu vois la machine de un fournisseur Convex d'un montant brut de 300 000 dirhams. Montant brut, يعني المبلغ الأصلي اللي مازال غادي ندير عليه دي كالكول. داكوغ. المهم ما تلفوش، خليوها مونطون دو 300 000 dirhams. داكوغ. remise 5%, escompte 2%, transport forfaitaire de 10 000 dirhams hors taxe. D'accord. Hors taxe, faites attention. الأول راه ما كانش hors taxe، كان déjà calculé définitivement نهائيا. ها هو dirham. داكوغ. هنايا اور تاكس مازال خصنا نزيدو لي تي في ديال الترونسبور اللي كتكون هي 14%. الوغ نكمل. فخي دانستالاسيون يعني التكاليف ديال التركيب ديال هاديك لا ماشين. الفورنيسور باع ليك نتايا لا ماشين وزاد عليك واحد التكاليف بيان واحد القدر مالي ديالاش خصك تخلصو ديال لانستالاسيون باش يحطها لك في لوزين ويركبها. داكوغ. بهاد لي فخي دانستالاسيون هما 20 000 dirhams hors taxe. TVA 20%. D'accord. Le règlement s'effectue comme suit: 25% par chèque bancaire. D'accord. يعني انت فاكتوراش غتخلص خلصتي 25% يعني الربع من هاد لو مونطون ديال لا ماشين اللي هو 300 000 درهم، 25% منه الشيك. عطيتيه الشيك لهاد الفورنيسور كونفكس. النيميرو ديالو سي اش 012364. لو ريست من هاد الشيك اللي هو 75% ا كريدي، يعني قلتي لي صبر عليا 75% قلتي لي باردون 75% يصبر عليك فيها. داكوغ. لو ريست ا كريدي، لو ريست هو 75%. باش عرفتها راح يتخلص انايا 25%. 25% نحيدها من 100% هي 75%. لو ريست ا كريدي. داكوغ. مي مواتشي ديال هاد الكريدي اللي هو 75%، مواتشي ديالو يعني النص ديالو، النص ديال 75% غتخلصها دون 12 موا في عام، ياك. والنص الاخر ديال 75% نيت غتخلصو من هنا لعامين دون 24 موا. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوا. الا عندكم شي سؤال خليوه ليا في كومونتير. هاد الفاكتور نيميرو الرقم ديالها 617. داكوغ. ندوزو دابا
l'établissement des factures, d'accord, l'écriture ديالهم, d'accord. هانتوما شحال على لي فاكتور الكالكول ديالهم والإكريتور ديالهم في الجورنال شحال عليهم النقطة 15 بوان 15 نقطة. هانتوما السؤال الثاني présentez sur votre double feuille les factures 43 numéro 415 et numéro 617 et passez les écritures nécessaires au journal de la société 15%. D'accord. يعني كاينين لي زوغ اكريتور ديال البيلون وديال لي زوبيراسيون اخرين ونقولوا حنا كاع 5 النقاط على لي زوبيراسيون اخرين يعني راه 10 النقاط على لي فاكتور باغ اكزومبل. داكوغ شوف الاهميه ديالهم. وإلا بغيتو ليكزامان كامل خليوها ليا في الكومونتير ونديرو ليكزامان نكمل ليكزامان كامل نهار الحد ان شاء الله هذا الحد الجاي. فوالا هي قدامكم دابا لا فاكتور وضحتها بشكل وضحت لكم لا فاكتور بشكل كبير. ها هي واضحه قدامكم. اول سؤال لا كيسيون دو فاكتور journal. D'accord. Présentez sur votre double feuille les factures. نبداو بعدا بالاولى اللي هي رقم 43 بالنسبه للشركه وبيان بالنسبه ليك نتايا. داكوغ اللي هي فاكتور كما قلنا فاكتور داشا. داكوغ رجعوا بالفيديو وتشوفوا فاش كنت كنشرح لي فاكتور و لوبيراسيون ديال لي فاكتور ولا دات ديالها. داكوغ و لو تيب ديالها واش اشا او بيان فونت واش غنتخلص ولا غنخلص. دونك هادي فاكتور ديال اش ديال اشا. داكوغ لان اناش شريت الا بقيتو عاقلين في فاكتور 43 شريت 200 متر ديال تيسو 200 متر ديال التشوب ب 500 درهم المتر كاري و 10000 ريال المتر كاري. داكوغ اور تاكس. داكوغ يعني خصني نخلصها. ها هو المونطون بروت. اشنو غادي ندير ملي باش نلقى المونطون بروت؟ غندير 200 متر فوا 500 درهم المتر كاري. داكوغ عندي شريت قال لي الفورنيسور عندك المترو ديال التشوف دير ب 500 درهم. انا خديت 200 مترو. دونك 200 مترو فوا 500 درهم هي 100000 درهم كمونطون بروتو هو اللي غادي نحسب عليه المونطون الاصلي. داكور الرئيسي. داكور 100000 درهم 100000 درهم. داكور غنبدا بالترتيب. لا غوميز هي اللي كتكون الاولى عقلو وكنقصها ماشي كنزيدها. موان غوميز 10%. موان غوميز 10%. داكوغ يعني شنو غندير؟ غنشد هاد لو مونطون ديال 100000 درهم نضربو 10% ياك وغيعطيني 10000 يعني 10000 درهم ياك. داكوغ هادي الغوميز. هاد الموان درتها لكم هنا زعما غتحيد من هاد المونطون غادي يحيدها ليا الفورنيسور. داكوغ كشركه وبيان انت كشركه غيحيدها الفورنيسور غنقصها. الوغ الغوميز هي 10% فوا 100000 درهم هي 10000 درهم. داكوغ اشنو غندير ديريكتومون راه الغوميز داكوغ كيكون نت كوميرسيال اللي هو كيساوي اشنو غيساوي. دونك غنشد هذيك 100000 درهم ناقص 10000 درهم. داكوغ باش غيحيدها لك نتا الفورنيسور. دونك هي 90000 درهم. داكوغ هذا نت كوميرسيال. نزيد دابا غننسى هذا دابا هو المونطون الاصلي ديالي هو النت كوميرسيال موان لاسكونت اللي هي 2%. داكوغ شنو كي غندير لها 2%؟ غنشد 90000 درهم غنضربها في 2% غتعطيني 1800 درهم. داكوغ
alors est égal net financier. من ورا هادشي غيجي net financier. كي غندير نلقى net financier هو tout simplement montant principal اللي هو net commercial 90 000 dirhams ناقص moins 1800 dirhams واللي غتعطيني 88 000 dirhams 200. D'accord? هذا net financier. D'accord? واللي غيولي هو le montant principal. D'accord? من ورا net financier directement كتكون TVA. D'accord? والترونسبور إلا كاين. transport ما كاينش دونك TVA. D'accord? TVA هي كتسبق. D'accord? عندك مردود مازال لي فاكتور الجوج الاخرين غادي نوضح لكم هادشي كامل. داكوغ بالنسبه للترتيب ديال الترونسبور تي في وداكشي يزيدوا يترسخوا ما راه كاين ترتيب. دابا ديريكتومون ورا النات فينونسيير كاين تي في غادي تزاد بيان سور غادي يزيدها عليك الفورنيسور انت اللي غتشري. داكوغ انت كشركه غتشري دونك غيزيدها عليك الفورنيسور انت اللي غتخلصها بلوس تي في 20%. داكوغ هاد 20% منين غنجيبها؟ غنجيبها من هنا. داكوغ من المونطون برينسيبال ديالي اللي هو 88200 درهم. داكوغ فوا 20% غتعطيني هي 17640 درهم. داكوغ هذا هو المونطون ديال تي في. دونك المونطون برينسيبال هو هذا تي في هو هذا. دونك تي في غتزاد دونك هاد لو مونطون اللي هو 88200 درهم بلوس 17640 درهم ياك. هذا هو المونطون اللي غادي نخلص. ولكن في ليكزامان كاينه واحد لافونس. انت فاش مشيتي عند الفورنيسور كالشركه جمع لك الحساب وقلتي ليه وقال لك عطيني واحد لافونس باش يعرف بانك غادي تشري هكا كضمان وصافي. سبقتي ليه 5000 درهم موان افونس 5000 درهم. علاش درت موان؟ انا نشرح لكم علاه. 5000 درهم كتمونسيونا لا فاكتور عندكم 5000 درهم. علاش درت موان؟ لانني عطيتها قبل ما يجيب لي لا فاكتور. سبقتيها 5000 درهم وملي غيجيب لك لا فاكتور غيدير لك الكالكول ديال الفاكتور غادي تزيد بلوس افونس 5000 درهم. لا راه ماشي منطقيه. يعني خاصها تحيد ماشي خاصها تزاد وماشي خصنا نحسبوا لا فاكتور ونزيدوا تي في صافي ونخلص داك المونطون. لا خص لافونس اللي عطيت انا خصها تحيد من هاد لا فاكتور حيت عطيتها قبل ما تخرج لا فاكتور خصها تحيد. داكوغ ماشي نعطيها ونعطيه عاوتاني نزيد المونطون هو في لا فاكتور. داكوغ نتمنى تكونوا فهمتوني. دونك المونطون اللي غادي نخلص هو 100000 درهم و840. منين جا؟ ها المونطون اللي ديال الرئيسي ديال التوب اللي خديت من بعد ما حيت الرميز ولاسكونت وهاد تي في غنزيدها على هاد المونطون حيت انا اللي غنخلصها حيت انت اللي اونتربريز غتشري موان 5000 درهم اللي خلصت قبال عطيتها افونس. ميمكنش ليا نعطيها افونس ونعاود نخلصها دابا في الفاكتور وبيان ميحيدهاش ليا خصو يحيدها. دونك هاد لو مونطون برينسيبال زائد تي في موان لافونس 880200 زائد 17640 ناقص 5000 غتعطيني هاد لو مونطون ديال 100000 درهم و 840 100000 درهم اي 840. داكوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا فاكتور. هي فاكتور داشا ا بايي. داكوغ numéro 43. ندوزو لا فاكتور الثانيه اللي هي numéro 415. داكوغ ها هي قدامنا. هي قدامنا لا فاكتور الثانيه اللي هي برقم 415 اللي كانت في 10 في شهر واحد اللي هي كتمثل لي هاد لا فاكتور دو فونت. لا فاكتور دو لا فونت
البيع افواغ غادي نتخلص نتا كشركه، غتصاوب فاتور للكليون ديالك في هذه الحاله اللي سميتو هشام في ليكزامان. ورجعوا في الاول ديال لا فيديو غتلقاو لا فاتور ديال الفونت للكليون هشام. داكوغ، نتا كشركه غتصاوب لا فاتور وغتبيع للكليون هشام دي كارطون بالمونطون ديالهم 200,000 درهم. داكوغ، 200,000 درهم اور تاكس. داكوغ، هذا هو المونطون بروت اللي داروا لكم في ليكزامان. ما داروش لكم شحال من قفطان ولا عطاكم ديريكتومون المونطون جلوبال كيما دايرين في ليكزامان. ورجعوا للاول ديال لا فيديو. دونك نتا كشركه بعتي بعتي لي كارطون لهشام كليون ديالك هشام، دونك غادي تخلص دونك فاتور دو فونت او بيان افواغ اللي كانت في 10 في شهر واحد. داكوغ، الوغ المونطون بروت هو كيما قلنا بعتي بهذا المونطون ديال 200,000 درهم. داكوغ، غوميز اللي هي ديما كنقصوها ديال 5%. الوغ 5% منين نجيبها كيما في لا فاتور الاولى 200 المونطون بروت فوا الغوميز، يعني 200,000 درهم فوا الغوميز اللي هي 5% غتعطينا 10,000 درهم. داكوغ، دونك شنو غندير في هذه الحاله؟ 200,000 درهم موان 10,000 درهم اللي غتعطيني 190,000 درهم اللي هي النت كوميرسيال. مونطون بروت باردون موان الغوميز اللي هي 5% اتيكال النت كوميرسيال هو هذا. دونك هذا هو المونطون برينسيبال ديالي، نسى هذا. داكوغ، هذا هو المونطون برينسيبال ديالي. الوغ موان ليسكونت غيجي من بعد الغوميز ليسكونت. ليسكونت هي 2%. داكوغ، عطاتني 3,800 درهم. منين جبتها؟ المونطون برينسيبال ديالي هو النت كوميرسيال هو 190,000، دونك فوا 2% غتعطيني اتيكال 3,800 درهم. داكوغ، ودونك شنو غندير بهاد 3,800 درهم؟ غادي ندير الفرق عاوتاني 190,000 درهم موان 3,800 درهم غتعطيني النت فينونسيي اللي هو 186,200 درهم. داكوغ، هذا هو لو مونطون ديالي الرئيسي. غنسى هاد الاول وغنسى الثاني. داكوغ، دابا الثالث نت فينونسيي كيف ما لا فاكتور الاولى ديما في اي فاكتور. داكوغ، هذا هو اللي غنبداو تحسبوا عليه. حسبنا على هذا، قسنا من الغوميز عطاتنا النت فينونسيي. من ورا النت فينونسيي غنحيدو ليسكونت غيعطيني شنو النت كوميرسيال باردون. من ورا النت فينونسيي غنحيد ليسكونت شنو غيعطيني النت فينونسيي اللي هو هذا دابا هو المونطون برينسيبال اللي غادي نحسب عليه. داكوغ، الوغ دابا الترتيب ما بين TVA وما بين البور، ما بين البور و TVA. الوغ داكوغ، علاش سبقت البور؟ داكوغ، علاش سبقت البور؟ حيت اصلا البور في ليكزامان ديرينو. بلاش نعاودو نرجعو ليكزامان. علاش سبقت البور؟ لان علاش سبقت البور على TVA؟ لان البور مازال ما انت كشركه غتبيع ليه هاد لي مونطون. قال لك بغيت ترونسبور حتى السيرفيس ديال الترونسبور ياك. السيرفيس ديال الترونسبور حتى هو غتزيدو عليه، ها هي 1000 درهم ياك. علاش زدتها قبل من التيفيا؟ لان هاد 1000 درهم غنزيدها على النت فينونسيي وغنحيد من وعاد غنضربهم في التيفيا ونزيد عليهم. علاش؟ لان البور وبيان ترونسبور بحال راه مازال ما زدتش عليه التيفيا. داكوغ، وقالوا لي حتى الاخر في لوبيراسيون. رجعوا للاول ديال لا فيديو باش تلقاو ليكزامان. كنشرح في ليكزامان باش تلقاو لوبيراسيون اللي هي في 10 في شهر واحد. راه البوغ داروه وما مونسيوناوش التيفيا، مشاو حتى الاخر وداروا اونتر بونطيز تيفيا
20%. يعني شنو؟ يعني هداك المونطون هذا ديالي حتى غنزيد عليه التيفيا، وحتى البو غنزيد عليه التيفيا ديال 20%، ما دايرينش لينا 14%. داكوغ؟ حيت هذاك لونت بارونتيز مهيمن على لوبيراسيون كامله. داكوغ؟ دونك باش تفهموا هاد لوبيراسيون علاش انا درتها قبل، باش ندير 186200 ديال نات فينونسي زائد 1000 ديال البور، ياك نجمعهم هي 188200، نضربهم في 20%، غيعطيوني 37440 درهم. ياك التيفيا من هنا من 186200 ومن 1000. داكوغ؟ ما كاينلاش ندير النت فينونسيير فوا التيفيا وعاد ندير البور فوا التيفيا. ياك غندير البور فوا التيفيا وعاد نجمع لك التيفيا ديال النت فينونسيي مع التيفيا ديال البور وعاد ندير التيفيا جلوبال. ما كاينلاش، بحال عملت هنايا. نتمنى تكونوا فهمتوني وما تلفتوش. يعني غادي نفرض على الكليون التيفيا على النت فينونسيي وعلى الترونسبور. ياك يعني ما كاينلاش نحسب التيفيا ديال كل وحده. التيفيا ديالهم كيتساواو كما قلت لكم في لوبيراسيون. عندنا اونتر بارونتيز تيفيا 20% مهيمنه على لوبيراسيون كامله، يعني لا الترونسبور ولا النت فينونسيي. داكوغ؟ على المونطون اللي غادي يخلص الكليون. يعني غندير 186200 زائد 1000 كلهم فاكتور 20%، عامل 20%. ياك غيعطيوني هاد المونطون هذا ديال التيفيا 37340 درهم. داكوغ؟ هذا هو المونطون ديال التيفيا. داكوغ؟ وكيما في هاد لوبيراسيون هنايا غادي ندير نت فينونسي زائد تيفيا ناقص لافونس اللي عطيتي. هنايا غدير هذاك الشيء اللي غادي يخلصك الكليون هو 186 حيت حيدتي ليه الغوميز ولا سكونت شريتي فيه، وغدير 186200 زائد اشنو؟ زائد البور ترونسبور زائد تيفيا عليه ناقص لافونس. ما غاديش يخلصك لافونس، غادي تحيدها ليه، لان في رجعوا ليكزامان غادي تلقاوه بان هاد الكليون هشام سبق لك قبل ما تصاوب ليه نتا لي كارطون، سبق لك 6000 درهم 6000 درهم. دونك نتا غادي يخلصك غير 186200 ديال نات فينونسيي زائد ترونسبور زائد تيفيا، وغيحيد 6000 درهم حيت عطاها لك في الاول قبل. داكوغ؟ ماشي ما غيحيدهاش، ضروري خصو يحيدها. داكوغ؟ وهادي فاكتور ديال الفونت بالنسبه لك نتا كشركه. دونك غادي تخلص. داكوغ؟ فاكتور افوار ديال الفونت تخلص. دونك ملي النت فينونسي 186200 زائد ترونسبور 1000 زائد تيفيا 37440 ناقص يحيد لافونس اللي كان ديجا عطاك، غيعطيك في المونطون نت ابايي بالنسبه بالنسبه لو كليون هشام، هو اللي خصو يخلصها، واجبه عليه تخلصها، هي 218640 درهم. داكوغ؟ تي تي سي هادو كلهم تي تي سي، نيت ابايي راه تي تي سي. داكوغ؟ ها هي الفاكتور الثانيه تهنينا منها الرقم 415 415. داكوغ؟ ندوزو لا فاكتور الثالثه واللي هي الاخيره. الوغ ها هي لا troisième فاكتور نيميرو 617. وإلا بقيتو عارفين في الاول ديال لا فيديو ملي كنت كنشرح لكم ملي كنت كنقرا عليكم كنشرح لكم لي زوبيراسيون، كانت في لو 30 من شهر جونفي، في لو 30 شهر واحد. داكوغ؟ لو موان 1. الوغ كانت لا فاكتور هي استقبلتي نتا كاونتربريز، استقبلتي لا فاكتور. يعني شنو؟ يعني كيما قلت لك فاكتور داشا، يعني استقبلتي فاكتور خصك تخلص، يعني شريتي يعني فاكتور داشا. داكوغ؟ شريتي واحد لا ماشين ديال الكوتور ديال الخياطه من فورنيسور كومبلكس.
داكوغ. وهاد لا ماشين المونطون بروت ديالها حسبها لك هاد الفورنيسور كونتكست 300 000 درهم. داكوغ. الغوميز كما قلنا هو 5%. دونك 5% فوا المونطون بروت عطاتنا 15000. دونك النت كوميرسيال باش نحسبوه هو 3 كما قلنا 300 000 درهم موان 15000 درهم est égal à 285 000 dirhams. D'accord. هذا هو النت كوميرسيال. داكوغ. من وراها هذا هو المونطون اللي غنحتفظوا به. من وراها موان ليسكونت 2%. هاد موان هي باش نفكركم بان خصها تحيد، ماشي غنحيدوها من هنا. هنا غنحسبوها بعدا، غنحسبوا ليسكونت ديال 2%. الوغ كندير نحسبها هي النت كوميرسيال اللي هي 285 000 درهم فوا 2% ديال ليسكونت غتعطيني 5600 درهم. داكوغ. الوغ دابا غادي نحسب النت فينونسيال. النت فينونسيال هو النت كوميرسيال موان ليسكونت. الوغ le montant ديال 285 000 moins 5600 dirhams غتعطيني النت فينونسيال هي 279 300 dirhams. داكوغ. هذا هو المونطون برينسيبال اللي غادي نحسب عليه دابا. داكوغ. الوغ plus port forfaitaire plus les frais d'installation plus TVA. داكوغ. هنا علاش البور مع الفري ترونسبور مع التيفي. راه بحال كندير واحد المعادله رياضيه. علاش؟ لان الترونسبور حتى هو 20%، حتى هو غادي تخلص انت ملي استقبلتي الفاكتور حيت شريتي لا ماشين، غادي تخلص التيفي ديال هاد لو مونطون اللي هو النت فينونسي، والتيفي ديال الترونسبور حيت جابها حتى لعندك، والتيفي ديال التكاليف ديال التركيب فري دانستالاسيون. داكوغ. يعني شنو؟ هاد لو مونطون ديال 279 300 بلس 10 000 درهم بلس 20 000 درهم اونتر بارونتيز عامل 20%. كلشي هاد لي 3 مونطون مضروبين في 20% باش نلقى التيفي جلوبال ديالهم. داكوغ. ملي درت هاد لا سوم ديال هاد لي 3 مونطون ضربتهم في 20% غتعطيني هي 61860 درهم. داكوغ. هذا هو المونطون ديال التيفي. داكوغ. غنعطيكم واحد المثال وغتفهموني انا سبقت هنايا ترونسبور لي فري دانستالاسيون. باغ اكزومبل ترونسبور في لوبيراسيون في ليكزامان لقيتوه التيفي ديالو 14%. الوغ التيفي ديالو ماشي هي التيفي العاديه ديال لاشا اللي غادي نخلص بها. يعني بمعنى اخر غادي ندير بلوس تيفي 20% ديال هاد المونطون هذا، عاد ندير ترونسبور اللي هو 10000 درهم، عاد ندير تيفي 14% ديال الترونسبور. غنضربها في الترونسبور بوحدو لان هذيك التيفي خاصه بالترونسبور. ميمكنش ليا ندير هاد لو مونطون ديال النت فينونسي زائد ترونسبور كلشي فوا 14% ولا كلشي فوا 20%. لا، خصني كل حاجه التيفي ديالها نحسبها عليها نضربها فيها. داكوغ. دابا حيت التيفي كيتساواو ديال البور وديال لانستالاسيون ديال النت فينونسي، داكشي اللي جمعتهم بثلاثه وضربتهم 20%. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوني. الوغ داكوغ. عاوتاني كاين موان لافونس. نتا كاونتربريز شريتي لا ماشين 300000 درهم. داكوغ. كاينه موان لافونس ديال 40000 درهم. داكوغ. يعني هاد لافونس غتحيد، غيحيدها لك هذاك اللي باع لك لا ماشين، حيت نتا كشركه سبقتي ليه 40000 درهم قبل ما تجي لا ماشين، سبقتي ليه 4 المليون قبل ما تجي لا ماشين. فوايي. يعني بمعنى اخر ملي غتجي تخلص دابا ما غتخلصش المونطون كامل، المونطون ناقص لافونس اللي عطيتيه غيحيدوا لك الفورنيسور. دونك النت ابايي هو هذا النت فينونسيي اللي هو 279 300 درهم بلس ترونسبور 10 000 درهم بلس فري دانستالاسيون 20 000 درهم بلس TVA اللي هي 61860
860 dirhams moins l'avance 40 000 dirhams est égal à net à payer ou bien net TTC هو 331 160 dirhams. D'accord. هادو هما كاع لي تيب ديال التي اللي ممكن تلاقاو معاهم في لي زيكزامان. داكوغ. وما تنساوش تبارطاجيو هاد الكوريكسيون مع لي زامي ديالكم ولي كوليك ديالكم باش يستافدو حتى هما، لان مازال تابعهم لا كونطابيليتي ومازال ولا كونطابيليتي كما كتعرفوا كيحطوا عندكم في ليكزامان تقريبا ما كتنزلش على 8 النقاط لي فاكتور، ما كينزلوش وبيان اكثر من 10 النقاط. داكوغ. يعني حساسه بزاف هاد لابارتي ديال لا فاكتور. بارطاجيو هاد الكوريكسيون مع صحابكم وهاد لا فيديو مع صحابكم. داكوغ. الوغ ندوزو دابا لي زيكريتور ديال هاد لي فاكتور حتى هما غيكونوا في هاد لا فيديو ان شاء الله. داكوغ. دونك تسناو غندير معاكم ليكريتور دابا. داكوغ. ندوزو ليكريتور. الوغ هادي هي التي الاولى اللي قدامكم، هذا هو ليكريتور ديالها اللي على دات. ضروري خصكم تمونسيونيو ولا تكتبوا لا دات قبل بحال هكذا على هاد الشكل هذا في الجورنال. داكوغ. ديال كل اوبيراسيون. دابا هاد لوبيراسيون ديال لاشا ديال هاد لا فاكتور هادي كانت في 8 شهر 1 2016. داكوغ. الوغ النيميرو ديال لا فاكتور 43. داكوغ. وهذا 43 43. الوغ باش نعطيكم لاستيوس كيفاش تكتبوا لا فاكتور باش ما تدوخوش. هذه فاكتور داشا، شريت الا بقيتو عاقلين شريت 200 متر ديال الثوب 500 درهم المتر. داكوغ. لاستيوس كنمشي اول حاجه نيت ابيي باش نعطيكم كيما كنقولوا بالدارجه ديالنا القوالب ديال ليكريتور ديال الفاكتور. نيت ابيي هو اللي كنمشي ليه هو الاول كنبدا به باش كتسهل عليا ليكريتور. دابا النت ابيي، دابا انت كشركه غادي تخلص ولا غادي تخلص؟ غتخلص، يعني غادي يخوالك الكونت ديالك من البنك ومن الفورنيسور ومن لاكاس. داكوغ. يعني شنو غادي يخوا؟ يعني غادي تكريديتا البنك وبيان الفورنيسور وبيان لاكاس. داكوغ. الوغ لا فاكتور كما قلت لكم لو ريغلومون سيفيكتوي كوم سويت 50% بنك و 50% ا كريدي، يعني غيصبر عليك الفورنيسور اللي شريتي من عنده 200 متر ديال الثوب. داكوغ. ا كريدي كترجم كتكتب في الجورنال فورنيسور. داكوغ. الوغ يعني 50 لو ريغلومون سيفيكتوي 50% par bon 50% à crédit. يعني le règlement راه هي النت à payer ou bien le montant final TTC. داكوغ. غنشدو وغندير 50% منه من 100,000 و400 و 840 درهم غنضربها في 50% وغندير 50% لا بونك غتعطيني 50,000 درهم و 420 و 50% الفورنيسور اللي غتعطيني 50 حتى هي 50,000 و 420 حيت 50% 50%. داكوغ. انا تهنيت من واحد لابارتي في ليكريتور. غنبدا ديما بالنيت ابيي وكيفاش خلصت، واش كاس واش بونك واش فورنيسور. داكوغ. عندي هنايا لي زاكتور باش خلصت البنك وفورنيسور. عندي خلص، انا خلصت يعني غادي غيخرج منهم الفلوس يعني كريدي. داكوغ. والكونت ديال لا بنك كما كتعرفوا 51 41 والكونت ديال الفورنيسور هو 44 11. داكوغ. الوغ نكمل. الا كان شي افونس اللي سبقتيه نتايا غتبعو لهاد لي كونت باش خلصتي ديريكتومون. هو هذا فورنيسور افونس اي كونت فيرسي سور كوموند. الكود ديالو عقلوه على الكود 34 11. داكوغ. وها هو المونطون ديال 5000 يعني غادي يخرج من عندك نتايا ها هو التكريديتا. فهمتوا لا لوجيك؟ لا لوجيك يعني ملي كيخرجوا من عندك فلوس كريدي كيدخلوا عندك فلوس وبيان كيدخلوا الفلوس لهذاك الشيء اللي غدير في الجورنال ديبي. داكوغ. الو نكمل. ليسكونت اوبتونو حتى هو كنديرو في الكريدي. داكوغ. الكود ديالو هو هذا 73 86.
المونطون اللي حسبنا اللي كاين في لا فاكتور، كنجبد لي مونطون من لا فاكتور، هما ملي كنجبد المونطون اللي ديجا حسبت هو 1800. داكوغ، كنتبع لافونس، كنتبع ليها ليسكونت اوبتوني. داكوغ. الوغ في المقابل انا خلصت البنك والفورنيسور و لافونس و ليسكونت. في المقابل اشنو اللي غادي يتكريديتا، شنو اللي غادي يديبيتا باغون، شنو اللي غادي يدخل. انا خلصت خرجت فلوس، شنو اللي غادي يدخل؟ غادي تدخل الماتيير بروميير اللي هي 200 مترو ديال التشوب، وغنكتب في الجورنال اشا دو ماتيير بروميير. داكوغ، اللي بالمونطون ديال نت كوميرسيال الاول. فوالا نت كوميرسيال. داكوغ، 90,000 درهم. داكوغ، عقلو خرجت فلوس كريدي، دخلت فلوس ولا شي حاجه كدابيتا بحال فلوس خرجوا، شي حاجه خرجات كريدي، فلوس دخلوا شي حاجه، فلوس دخلوا شي حاجه دخلات، كدابيتا بالمونطون ديال نت كوميرسيال. داكوغ، اللي هو 90,000 درهم، وكنتبعها ديريكتومون تي في اللي هي كتكتب على هذا الشكل هذا ايتا تي في ريكوبيرابل. داكوغ، اللي بالمونطون اللي في لا فاكتور نيت 17640 درهم. داكوغ، الكود ديالها 3455. داكوغ. علاش ريكوبيرابل؟ غير باش نشرح لكم علاش ريكوبيرابل كتكتب هنا. هذه معلومه اضافيه باش تنفعكم، لان انا ملي كنخلص الفورنيسور، خلصت انت الفورنيسور، خلصتي التي في، هذيك التي في راها كتعاود ترجع ليك نتايا، ماشي كتخلصها وما كترجع لك، راه كتعاود ترجع ليك. داكوغ. الطريقه باش كتعاود ترجع ليك هي مثلا باغ اكزومبل التبيه اللي غادي ترجع ليا انا ريكوبيرابل، غادي نسترجعها بواحد لو كالكول كنديروه حنا في لا كونطابيليتي في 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 لو تيران ديال الطرافاي، في البيرو ديال الكونطابل. كنديرو لا ديفيرونس اونتر تي في ريكوبيرابل اللي خلصت انا، ريكوبيرابل اللي خلصت يعني مسترجعه، ماشي خلصتها وما نرجعهاش، غترجعها ليا الغوفرنمون ديال الدوله. ولكن كنديرو لا ديفيرونس ما بين هاد الريكوبيرابل اللي خلصت انا وما بين فاكتوريل اللي خلصها، اللي عطاني الكليون مع في الفاكتور، اللي عطاني الكليون مع المونطون ديال داكشي اللي خدا، زائد واحد التبيه كنطردها ليه انا ملي كنبيع. هادي كتسمى تبيه فاكتوري، يعني كناخدها انا. داكوغ. وفي لا كونطابيليتي كنديرو الفرق ما بين ريكوبيرابل واللي كناخد انايا. وهذاك المونطون الا كانت التبيه ريكوبيرابل كبر من التبيه اللي خديت انا، يعني كنتسال انا للدوله باغ واحد المونطون اللي هو فلوس، ولكن ما كتعطيش ليا فلوس، كيتحيد وبيان كيتروبورطو بيان كيتاجل ليكزارسيس سويفون ديال السيمستر سويفون، ياك. وكنعاودو نديرو هذا الفرق اللي شاط لينا في هذا السيمستر هذا، كان نعاودو نزيدو على التبيه ريكوبيرابل ديال ليكزارسيس سويفون، وكنعاود نغطي به داك الفارق ديال التبيه اللي تخلصت بها انا. المهم هذه انفورماسيون اجوتي، ما عندها لا، هي مهمه بزاف، هي كلشي في الطرافاي، ولكن غادي الا كانت غتخربقكم دابا في ليكزامان ما عندكم ما ديروا بها. داكوغ. دونك سالينا ليكريتور ديال بروميير فاكتور، ندوزو ديال دوزيام فاكتور. داكوغ. هنايا تبيا يعني تبيا بعت لي كارطون، ياك. بعت لي كارطون بواحد المونطون ديال 200,000 درهم. داكوغ، يعني فاكتور ديال الفونت. هاهي فاكتور فونت، انا مونسيونوها لي زيتيديون اللي تيقراو عندي، فاكتور فونت. داكوغ. اول حاجه انا غنعطيكم القالب كما كنقولوا بالدارجه باش تعاملوا مع الفاكتور فونت كما يجب. الو
هاي شو فاكتور تي في ا فاكتور هاي شو. الو في الفاكتور فونت غنبدا بهذاك الشيء اللي بعت، هذاك الشيء اللي بعت يعني خرج من لونتربريز عندك، خرج يعني نقص. داكوغ، يعني فين غنديرو خرج في الكريدي. هاهي فونت دو برودوي فيني اللي هما لي كارطون، خرج الفونت ديالو يعني غنديرو في الكريدي. غنبدا به هو الاول حيت هو اللي فيه المونطون الكبير، هو اللي فيه المونطون ابيي. كان ديما كنبدا بالمونطون ابيي، عاد كنمشي لي مونطون الصغار اللي فيهم لي ديتاي والصعوبات. داكوغ، الفونت دو برودوي فيني كنبدا بالمونطون ابيي. داكوغ، وها هو الكود ديالو 61 211. داكوغ، المونطون ابيي ديما كنمشي نت كوميرسيال الاول، هو اللي كنحط في لا فاكتور ديما. ها هو، وغتمشيو ترجعوا لا فاكتور غتلقاو 190000 درهم في النت كوميرسيال في الفاكتور الثانيه، وهي اللي حطيت هنايا. داكوغ، كنتبعها ديراكتومون، كنتبعها شنو؟ البور يعني ترونسبور اي فري اكسيسوار. ملي بعت قال لي الكليون بغيت حتى الترونسبور، بيان قال لك انت كاونتربريز الكليون بغيت حتى الترونسبور، داكشي علاش ديراكتومون كيكون البور من وراء الفونت. داكوغ، ترونسبور اكسيسوار. لو كود ديالو في بلان كونطابل ماروكان طونكا 61276. داكوغ، واحد المونطون ديال 1000 درهم ديما اور تاكس. داكوغ، عاد باش يمكن لي نكتب تي في بوحدها ايطا تي في فاكتوري اللي عطاك الكليون مع لو مونطون، اللي هي غتلقاو لي مونطون كلهم في لا فاكتور اللي ديجا حسبنا الاول ديال لا فيديو، هي 37440 درهم. داكوغ، لو كود ديالها هي 4455. داكوغ، احنا كلشي هادشي كاين في الكوتي كريدي، يعني داكشي اللي خرج الفون دو برودوي فيني تابعاهم برو او افري اكسيسوار، تابعاهم التبعيه ديالهم، كلشي في الكريدي، كلشي كيتباع دوك اللي عنده علاقه مع هذاك مع هذاك البرودوي. بحال هنايا مثلا في الفاكتور الاولى درنا لاشا دو ماتيير بروميير، ما كاينش ترونسبور، يعني ما غيتلغى، كاينه غير ايطا تي في ريكوبير، نتبعوا لهم غير تي في. هنايا البرودوي فيني ها هما تبعتهم بور دي فري اكسيسوار، تبعتهم ترونسبور عاد تي في حيت كاين ترونسبور. داكوغ، كلشي في الكريدي. الوغ ساليت هاد الكوتي ديال هاد لابارتي ديال الكريدي. دونك ندوز لابارتي ديال الديبي باش ندير البرانسيپ ديال بارتي دوبل. داكوغ، الوغ قلنا الديبي هي شي حاجه كتدخل، يا اما فلوس يا اما شي حاجه. الوغ شنو دخل عندي انا بعد؟ شنو دخل؟ دونك دخل فلوس. داكوغ، شكون اللي عطاني دوك الفلوس؟ كليون. داكوغ، اللي عطاني دوك الفلوس كليون. داكوغ، كاين الكليون وكاين بونك. باش نرجعو لوبيراسيون باش تفهموا علاش درت كليون بونك، نرجعو ليكزامبل. الو هذا هو ليكزامبل، نقرب لكم شويه. هاي لا فاتور 10 0415. الو الريغلومون فوالا هي كنقلب عليها، صافي تجي 25% كريدي، يعني فونت. وي فوالا هي الفونت كريدي، يعني يعني كليون ياك، كليون في هذه الحاله كريدي كليون لانها فاكتور فونت. داكوغ، يعني شكون اللي قال اللي هو غادي حنا غادي نصبروا عليه ياك، غادي نصبروا عليه، ولكن راه هو اللي غادي يخلصنا. كريدي هو اللي غادي يخلصنا، يعني الكليون
هو اللي غادي يطلع في الديبي. داكوغ، هو اللي غادي يخلصنا. خير، نتمنى تكونوا فهمتوا. داكشي علاش درت كليون. لو ريست باغ شيك بونكير، لو ريست هي 75% من نت ابايي. داكوغ. الوغ ها هي كليون من نت ابايي 75%، من النت ابايي في لا فاكتور نرجعو لا فاكتور. ها هي من 75% من 218640 باش عطينا 54660. داكوغ. و 75% اللي بقات من نت ابايي ها هي لا بونك. لا بونك اللي غيطلع غيخلصني باغ شيك بونكير، يعني غادي يمشي، غادي يمشي وغادي يفيرسي ليا الفلوس في لا بونك. داكشي علاش لا بونك غادي يطلع، دونك غادي يديبيتا، غادي يدخلوا لي الفلوس. دونك 75% من النت ابايي في لا بونك هي 163980 درهم. داكوغ. باش نحترم الترتيب، عندي الكليون هشام دار واحد لافونس ديال 6000 درهم كيما تشوف لا فاكتور. ديراكتومون هذيك لافونس غنديرها تابعه للكليون. داكوغ. ديراكتومون غنديرها تابعه للكليون. بحال هنايا، مثلا هنايا هادي فاكتور داشا ياك. انايا اللي غادي نخلص بلا، انا اللي غنخلص ولا انت كشركه اللي غتخلص بلا بونك وبالكريدي فورنيسور. لافونس اللي درت تبعتو ليا انايا، من البنك ديالي وفورنيسور ديالي. داكوغ. هنايا في لا فاكتور لا فاكتور اللي كانت في 10 شهر واحد في المام اني، بيان سور لافونس تبعتها ليا للكليون اللي عطى لافونس. داكوغ. هي الكونت كليون افونس اي ا كونت reçu sur commande. الكود ديالو 4421، المونطون 6000. escompte accordé. داكوغ. هنايا accordé في لو كا ديال الفونت. داكوغ. في الكا ديال لاشا escompte obtenu. عقلو escompte accordé كيتبع ديما، كيتبع لا بارتي اللي غادي لا بارتي اللي فيها لارجون، سيتادير لا بارتي اللي غادي نتخلص بها وبيان اللي غادي نخلص بها. بونك في الفاكتور الاولى بونك فورنيسور خلص بهم، دونك غيتبعهم لافونس عاد ليسكونت اوبتوني. هنايا انا غادي نتخلص من الكليون وبلا بونك. داكوغ. دونك غادي ليسكونت غادي يتبعهم، دونك غادي يتبعهم اسكونت اكوردي. اتونسيون لو مونطون اللي كاين في لا فاكتور، ديما لي مونطون غنجيبهم من لا فاكتور 3800 درهم. داكوغ. دونك كليون افونسي à compte reçu sur commande, escompte accordé, banque. D'accord. Escompte accordé, le code dialo 6386. Pour la banque, qui me dit 5141. D'accord. Alors, il y a la facture tchanienne, la facture tchalcha et la dernière. Bon, il y a la facture قدامكم وها لا دات قبل منها، لا دات ديالها اللي تابع ليها le 30 le mois janvier, le mois 1. داكوغ. اللي هي كيما شفنا فاكتور داشا، شرينا واحد لا ماشين دو كوتور. داكوغ. الوغ كي غنديرو لهاد لا فاكتور ديال لاشا، بحال تقريبا كتشبه لا فاكتور الاولى ديال لاشا. الوغ عندي ما تشوفوش هاد، نبداو من لا بارتي اللي غادي نخلص بها ياك، اللي غادي نخلص بها ديك لاصوم اللي غادي نخلص بها كيما قلت لكم في الهضره ديال لا فاكتور الاولى والثانيه ياك. نساو هذه لحد الان بلاتي ما نرجعوش لها. الوغ لا بونك هو باش غادي نخلص ورجع لا فاكتور في ليكزامان نشوف شحال غادي نخلص لا بونك. الوغ 25% باغ شيك بونكير.
داكوغ. لو ريست اللي هو 75% النص ديالو مواتشي في العام الاول والنص الاخر في عامين. داكوغ. 25% باغ شيك بونكير. داكوغ. 25% من نت ابي. داكوغ. 75% من 25% من نت ابي اللي اللي عطاتنا في هاد لو كا هذا اللي عطاتنا 82790. داكوغ. الوغ نكمل لي مويان دو بايمون بيان دو ريغلومون. داكوغ. هنايا فيت اتونسيون، هنايا قلنا 75% اللي بقات خلص 25% من البنك اللي هي 82720. 75% اللي بقات خلص النص ديالها العام الاول والنص الاخر في عامين. الوغ النص في العام الاول كيتسمى فورنيسور ديموبيليزاسيون، الكونت ديالو 1486. داكوغ. في العام الاول يعني هذاك الكريدي صبر عليا الفورنيسور عام كيتسمى فورنيسور ديموبيليزاسيون، صبر عليا غير عام. داكوغ. اللي هو 50% من هذيك 75% من نت ابيي اللي هي 124185. داكوغ. و50% من هذيك 75% ملي من نت ابيي غنخلصها في عامين، غتسمى ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. داكوغ. لو كود ديالها بلان كونطابل 4481. داكوغ. وحتى هي ميم مونطون غادي يخرج حيت 50% من 75%، وحتى هذه الثانيه 50% من 75% اللي من نت ابيي في لافاكتور الثالثه. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لوبيراسيون. داكوغ. نكمل. قلنا لاسكونت كيتبع الموين باش كنخلص وبيان باش كنتخلص. داكوغ. دابا خلصت دونك اسكونت اوبتوني غيكون ويكون او ميم طون في الكريدي لانني خلصت لي موين دو بايمون في لوكا ديال الخلاص. خلص غيكونوا في الكريدي حيت الفلوس خرجوا دونك كريدي. الوغ لي سكونت اللي تابعهم الميم مونطون اللي كاين في لا فاكتور اللي حسبنا ديجا هي 5700. لو كود 7386. داكوغ. الوغ مازال ما كملتش الكريدي. داكوغ. اللي هو لافونس اللي قلنا كيكون تابع لي موين ديال الخلاص وبيان ديال التخلاص. داكوغ. الوغ هنا علاش سبقتو وما تبعتوش لهاد لي موين باش خلص؟ هذا افونس ديال واحد ليليمون ديال واحد ليليمون ديال لانفيستيسمون ديال ماشين، وماشين كتعتبر اكتيف لاكتيف ايموبيليزي، يعني كتعتبر انفيستيسمون ماشي بحال بروميير كا ديال لاشا ديال الماتيير بروميير. داكشي علاش لافونس كنديروه ابخي موين ديال بايمون، ولكن هادي افونس سور واحد لانفيستيسمون ماشين غتبقى عندي واحد المده طويله، ماشي غادي نستهلكها، لا غادي نخدم بها وغتبقى عندي هذيك انفيستيسمون لا ماشين. داكوغ. كتدخل في لاكتيف موبيليزي، كتدخل في لي موين دانفستيسمون باش كندير ترانسفورماسيون لهذوك الماتيير بروميير. الوغ كتكون سابقه لي موين دو بايمون ديالي. وهانتوما في الكلاس 2 ها هي 2 في الكلاس في البيلون اكتيف ايموبيليزي هو 2. دونك ها هي باديه ب 2 397. داكوغ. اللي سميتو اون كونطابل افونس ا كونت سور كوموند ديموبيليزاسيون. لو مونطون ديالو اللي كاين في لا فاتور هو 40000 ليره. داكوغ. خلوها لهاد لا فاكتور مزيان وعاودوها. انا شرحت لكم مزيان النيميرو ديالها 617 النيميرو ديالها. داكوغ. وكانت في لو جور ديال 30 لو موا 1 2016 بيان سور. داكوغ. الوغ
ندوز دابا هنا خرجوا الفلوس من البون هنا في الكوتي ديال الكريدي خرجوا منها الفلوس كريدي داكوغ. ندوز الكوتي ديال الديبي دونك شنو اللي غيديبيتا يعني شنو اللي غادي يدخل شنو واش غادي يدخلوا عندي فلوس ولا شي حاجه. دونك هنا خرجوا الفلوس دونك هنا غتدخل شي حاجه اللي هي هذيك لا ماشين دو كوتور داكوغ الماشين ديال الخياطه. الوغ لا ماشين كوتور هي اللي غادي تدخل غاديبيتا غير المونطون ديال 315,000 درهم. منين جبت هاد المونطون؟ راه هاد المونطون درت لا صوم ديال نت كوميرسيال اللي هو 285,000 اللي هي 285,000 درهم بلس البور اللي هو 10,000 درهم بلس الفري دانستالاسيون اللي هي 20,000 درهم. وراه مقبوله انك دير هاد لاصوم هادي يعني ديك لا ماشين كوتور كامله تقامت عليا بالنت كوميرسيال و بالترونسبور و بالفري دانستالاسيون يعني كلشي هادشي داخل في هذيك لا ماشين. يعني ما يمكنش تكون عندي لا ماشين في لونتربريز الا ما خلصت التركاب ديالها وما خلصت الترونسبور ديالها باش تجي داكوغ. ممكن ديروا هاد لاصوم هنايا داكوغ وممكن ديروا كل حاجه بوحدها ماتيريال اي اوتياج وعاد ديروا ترونسبور وعاد ديروا فري دانستالاسيون وكل حاجه بالمونطون ديالها هنا. ومن الاحسن في هذا لو كا ديال في لاكتيف ايموبيليزي لا ماشين كوتور من الاحسن انكم تجمعوها ديروا ماتيريال اي اوتياج بلاصوم كامله ديالها يعني المونطون ديال نت كوميرسيال وديال ترونسبور ديالها باش جاج وديال فري دانستالاسيون اللي غتعطينا 315,000. وكما قلت لكم سبقت وصلت لكم بان هذا المونطون جا من 285,000 بلس 10,000 بلس 20,000 داكوغ اللي كاينين في لا فاكتور اللي هما فري دانستالاسيون و الترونسبور داكوغ. الو ها هي كلاس 2 شتي كلاس 2 اللي كاينه في بلان كونطابل الكود ديالها 23 32. الو تابعها ديريكتومون التابعه تابعه لهاديك الحاجه اللي خرجات ولا اللي دخلات داكوغ. هنايا ديك الحاجه دخلات يعني خلصت يعني التابعه ريكوبيرابل غادي نخلصها ولكن كما شرحت لكم في الفاكتور الثانيه ريكوبيرابل داكوغ. الفاكتور الاولى باردون اللي هي شريت التيسو اللي هي ريكوبيرابل داكوغ. ديما في لاشا كتكون تيفيا هذا تيفيا ريكوبيرابل وشرحت لكم شنو هي المعنى ديال ريكوبيرابل في هاد لا فيديو رجعوا وشوفوه داكوغ. رجعوا وشوفوا لا فيديو كامل. الوغ الايتا تيفيا ريكوبيرابل لو مونطون ديالها راه كاين في لا فاكتور هو 61,860 درهم. لو كود ديالها 34,55 داكوغ. دونك تبارك الله عليكم الا وصلتوا معايا حتى لهاد المرحله في هاد لا فيديو هذا وفهمتوا كلشي راه مزيان راه فوزات بارفي بارفي مزيان. الا ما فهمتوش شي حاجه عاودوا رجعوا لا فيديو عاودوه وجلسوا ليه الارض اون جروب اونتر امي بيناتكم وناقشوه وعاودوا فهموا. الا ما فهمتوش شي حاجه درتوا محاولات في لا فيديو وقعت لكم دي كاستيون في بالكم خليهم ليا في لي كومونتير داكوغ. هذا بالنسبه تحت الطلب ديال الناس ديال لا فاكولتي ديال المحمديه وكازا وتحت شي ناس عزاز ومتبعين في القناه. دونك انا وفيت بالوعد ديالي. هاد لا فيديو هذا راه عليه تقريبا او على الاقل عليه 10 نقاط في ليكزامان ديال لا كونطابيلتي جينيرال اس 1. هذا هو لا فيديو ديالنا. ما تنساوش تدعموا القناه لي لايك وإلا كنتي اول مره كتشوف الدروس ديالي فما شارك وفعل الجرس باش توصل بلي فيديو اللي غادي يكونوا في هاد لا سيمين ان شاء الله. وغدا ان شاء الله غندير لا فيديو على ليشونتيوناج استيماسيون اس 3 ونهار الحد الا كان لا دوموند على ليكزامان كامل بلو بيلون بليكريتور جورنال ديالو هذا. الا بغيتوني ندير الكوريكسيون ديالو كامل ليكزامان كامل
خليو لي الطلب ديالكم في لي كومونتير وغنديرو نهار الحد ان شاء الله. وكما قلت لكم اول كنتي اول مره كتشوف لا فيديو شارك باش توصل لي الفيديو وفعل الجرس وخلي لي لايك الى عجبك لا فيديو واستفدتي منه غتكون استفدتي ان شاء الله. صافي هادشي كان في هاد لا فيديو. تسناو اليوم ان شاء الله ولا غدا في الصباح لا فيديو ديال الكوريكسيون ديال ليكزامان الثاني ديال المحمديه بالنسبه لا ميكرو ايكونومي ان شاء الله. وصافي هادشي اللي كان وان شاء الله غادي يكونوا حتى لي كوريكسيون كما قلت لكم في ستاتيو في الفيسبوك. غادي يكونوا حتى لي كوريكسيون ديال هاد السيسيون هادي اللي غدوزو في هاد لا سيمين ان شاء الله يكون الكوريكسيون ديالها سيسيون نورمال باش تقدروا تصحوا لي زيكزامان راسكم وتنقطوا راسكم وتعرفوا لي فاي ديالكم من راسكم. الا كنتو تظلمتوا من طرف التصحيح ديال لي بروف ممكن انكم تطلبوا الكوريجي ديال لا كوبي ديالكم وتعاودوا تصحوها. وتا الناس مثلا لا قدر الله اللي طاحوا في الرطراباج يستافدوا من الكوريكسيون اللي غندير ان شاء الله ديال سيسيون نورمال ديال 2019 2020 ديال هاد لا سومون. صافي هادشي اللي كان في هاد لا فيديو. تهلاو فراسكم ديما لو طرافاي كي في لا ديفيرونس. نتابه او نتابهي ونتابهي او نتابه مزيان. وهذا فيديو ليكم الناس العزاز. لو طرافاي ديما كيفي لا ديفيرونس. كان معكم نادر بورتيكو شوشيان. سلام.